أول شيء، الحكم على متهم قبل ما يشوفون الأدلة اللي عنده وتصدقون طرف ثاني بدون ما تشوفون الطرف المتهم شنو عنده من أدلة وتسمعونه يا نقابة الفنانين، وتحكمون علي بانذار وثاني يوم فصل، ما يشرفني الانتماء لهاي النقابة. هاي الهوية ما اريدها. هاي الهوية مو بس ما اريدها، ما يشرفني الانتماء النقابة تدافع عن المبتز والمساوم، تدافع عن شخص مساومني وقايلت لهم اني متعرضة لابتزاز ومساومة، اسمعوني. بدون ما يسمعوني اقروا قرار انه ياخذون قرار يفصلوني من النقابة، وعلى اساس انه هي نقابة. ما اريد احكي اكثر بصراحة، بس اللي يرضى بالابتزاز وبالمساومة فما يشرفني الانتماء لنقابته، ومو هنا بسلة الزبل.